هسه بعد عملية القتل. هسه اجيك سيدي. اللي صار تعال سولف لنا. هو سيدي جايك. رجع، تعال تعال. هسه انت بعد دخلت ورا ما نفذت، تعال بس قدامنا. سيدي بس سد الباب حتى شلون فتحت الباب. هذا الباب مسدود. الشرقي الباب شلون فتح؟ يعني هذا الكسر قديم. ايه اشوف فتحت الباب سيدي على كيفه. هذا الكسر قديم؟ اي سيدي كسر قديم هذا سيدي. زين زين. ايه زين. سويت ضيتي سيدي. طفت. هي اللي طفت؟ نعم سيدي. انت بهذا الوقت وين؟ انا الوقت سيدي انا بالحمام سيدي. منتظر. بالحمام منتظر؟ نعم الوقت سيدي. المناسب. متهيأ بس اشارة منها. الباب. نعم. زين. حتى شنو من طب حتى ما بيها صوت. ها يعني بس هاي الفتحة بس افتحها. بس خلينا اوضحها. وضح. انه قبل عملية القتل كانت الباب مسدودة. نعم. فتحت الهيال الباب. وقت هيك الغرض من عنده هو شنو هو؟ حتى لما يجي على الضحية لما يفتح الباب لا يطلع صوت، حتى بهاي مخططه. بعد حتى لما يطب هاي الفتحة تصير تنفتح بدون ان تحدث صوت ويفز من عندها المجني عليه. حتى مأمنه مأمنه حتى الاضواء اللي طفتها، حتى هاي الاجواء اللي الأضوية طفت. نعم. احنا هسه هنا اكو المجني عليه نايم. نعم. فاجا نفذ هنا. نعم. هنا نفذت. نعم سيدي نفذت على هذا الخط. ايه هنا وقفت. نعم. إيه. نفذت وراها سويت. طلع سيدي. زين. طلعت تتلفت خايف لو تم. لا لا. كل الاجواء مسهلة قدامك. طلعت سديت الباب على السريع وركضت فوق. فوق. الباب كانت مقفولة. زين. اعطتني مفتاح، فتحت الباب وطلعت. بأي ساعة طلعت؟ تقريبا سيدي مو بثلاثة صارت العملية، هيك ورا 10 دقائق. 15 دقيقة وطلعت سيدي. زين. طيب. ايش قلت لربك انت من قتلت هذا رب الأسرة؟ هذا مسؤول على 4 أطفال، مسؤول على عائلة كاملة. عائلة كاملة. انت ايش قلت هسه شو تقول لرب العالمين؟ جاوبني. اغواهم الشيطان. ما اسكت سيدي، بس شو اسوي سيدي؟ شنو شو اسوي؟ هي اللي عملت عليك تقدم عليه. نعم سيدي، بس هي اللي خططت وهي اللي هسه انت تظل تذب الحكي براسك وهي تذب الحكي براسك، انت اثنيناتكم قتله. نعم. هاي منتهين من عندها. ايه. فلا تبرر. لا ما برر. انت بس قول لي هسه شغله واحدة، انت هذول الجهال شلون ياخذون حقهم من عندك؟ 4 اطفال حرمتهم من اب انت. نعم. شلون ياخذون حقهم؟ الله ياخذ حقهم منهم ان شاء الله. الله والقانون. شلون؟ الله موجود سيدي. اذا تعرف الله العدل ليش تقتل العالم؟ لا تعرف الله شلون تقتله؟ اذا تعرف الله شلون تقتله؟ شلون تقتله؟ استاذ بلال. نعم. هذا هو اللي خلق السماوات والارض. ان شاء الله. لك هذول 4 اطفال انت يتمت، لك عائلة كاملة انت دمرتها. لك شلون انت شلون؟ لك لا انت تقول اكو الله واكو دنيا، لك شلون انت فهمني؟ لك هذا بشر فقير خادم مال يمه. لك هذا خادم مال امامين. لك ما فكرت هذا صاحب عائلة.